اهلا بيكم في باقي سلسلة فيديوهات حصاد 2023. النهاردة معانا قايمة اغنى عائلات العالم بصافي ثروتهم وكمان مصدرها. على حسب ما ذكرت صحيفة بلومبرج، جت عيلة جونسون في المركز ال11. ففي سنة 1946 بالولايات المتحدة الامريكية اسس الجد ادوارد جونسون امبراطورية صناديق الاستثمار المشترك فيديليتي، وهي واحدة من اكبر صناديق الاستثمار في الولايات المتحدة النهاردة. بتمتلك العيلة 49% من الامبراطورية، واللي بتديرها دلوقتي حفيدته ابيجيل من سنة 2014 بعد وفاة والدها تيد جونسون. في نهاية سنة 2023 وصلت ثروة افراد العيلة مجتمعين ل 40.2 مليار دولار. جت في المركز العاشر عيلة ألبريشت الألمانية. أسست العيلة سلسلة المتاجر العملاقة ألدي نورد في ألمانيا سنة 1913. ألدي نورد هي أكبر محلات تجارة التجزئة أو زي ما بنقول الهايبر ماركت، بتدار من خلال الإخوة كارل وسيو أكبر أعضاء العيلة. وصلت ثروة أفراد العيلة مجتمعين ل 41.4 مليار دولار. في المركز التاسع جت عيلة أوري هوفمان. بتمتلك عائلة أوري هوفمان شركة روش السويسرية العملاقة لإنتاج الأدوية من سنة 1896 ومقرها سويسرا، وعلى مدار 124 سنة حافظت العيلة على حصتها في الشركة عشان تكون تاسع أغنى عيلة على مستوى العالم بثروة 45.1 مليار دولار. منهم 20 مليار دولار حققوهم آخر 12 شهر بفضل إنتاجهم لأحد لقاحات فيروس كورونا. في المركز الثامن جت عائلة تومسون. بتسيطر عائلة تومسون على الإمبراطورية الإعلامية تومسون رويترز. أسسها جدهم روي تومسون من أكتر من 170 سنة، وهي واحدة من أكبر وأهم وكالات الأنباء الدولية ومقرها كندا. وصلت ثروة أفراد العيلة مجتمعين 53.9 مليار دولار. عائلة كارجل. عائلة كارجل ماكميلان سابع أغنى عيلة على مستوى العالم ورابع أغنى عيلة في أمريكا. بيمتلك الأحفاد كارجل وماكميلان أسهم مشتركة في شركة كارجل العملاقة للمواد الغذائية، واحدة من أكبر الشركات المملوكة للقطاع الخاص في الولايات المتحدة الأمريكية. اتأسست سنة 1865. وصلت ثروة أفراد العيلة مجتمعين في 2023 ل 65.2 مليار دولار. في المركز السادس عائلة فيرتهايمر. الأخوين ألان وجيرارد فيرتهايمر هم أبرز أعضاء العيلة المالكة والمسيطرة على الشركة الفرنسية شانيل. وصلت ثروة أفراد العيلة مجتمعين ل 79 مليار دولار. أما المركز الخامس فجت عائلة هيرمس. شركة هيرمس باريس هي شركة فرنسية لتصنيع السلع الفاخرة. تأسست سنة 1837، متخصصة في السلع الجلدية والإكسسوارات والمفروشات المنزلية والعطور والمجوهرات والساعات والملابس الجاهزة. وصلت ثروة أفراد العيلة مجتمعين ل 94.6 مليار دولار. أما المركز الرابع فكان من نصيب عائلة إمباني. فضلت عائلة إمباني هي الأغنى بين عائلات آسيا على الرغم من الخسائر الأخيرة اللي عدت 30 مليار دولار. عائلة إمباني هم رابع أغنى عيلة في العالم والأغنى في الهند وتاني أغنى عيلة في آسيا. وصلت ثروة أفراد العيلة مجتمعين ل 95.6 مليار دولار. أما عائلة كوك فأخذت المركز الثالث. هم أصحاب مجموعة كوك للصناعات ومقرها أمريكا. عائلة كوك من أكبر رجال الصناعة والأعمال في مجال الطاقة بالولايات المتحدة الأمريكية. بدأت أعمال العيلة على يد فريد كوك اللي طور طريقة جديدة لتكرير النفط التقيل، ودي كانت أكبر نقلة في تاريخ الشركة. مع نهاية 2023 وصلت ثروة أفراد العيلة مجتمعين ل 128.8 مليار دولار. في المركز الثاني بتيجي عيلة مارس، وهي عيلة أمريكية بتمتلك شركة صناعات الحلويات مارس. بتنتج الشركة أشهر أنواع الشوكولاتة العالمية زي جالاكسي وسنيكرز وإيمانديمز. سنة 1988 كانت عيلة مارس أغنى عيلة في الولايات المتحدة. بتتصنف جاكلين مارس وهي أكبر أفراد العيلة حاليا ضمن أغنى 10 سيدات في العالم. مع نهاية 2023 وصلت ثروة أفراد العيلة مجتمعين ل 160 مليار دولار. أما بقى الأغنى على الإطلاق فهي عيلة والتون اللي بتمتلك 47% من شركة وول مارت اللي بتعتبر أكبر بائع تجزئة في العالم. شركة وول مارت النهاردة بتمتلك أكتر من 10,500 فرع في العالم. مع نهاية 2023 وصلت ثروة أفراد العيلة مجتمعين ل 224.5 مليار دولار. وما تنسوا تشوفوا الفيديو اللي عملناه قبل كده عن وول مارت بالتفصيل، هسيبه لكم في صندوق الوصف.